كبرانن تختاتل تفروز نيوز نيتورك زعلت زحرنا وانا وزيناتا تقربنا لنا لايك شير سبسكرايب كتقبلنا عدمكم زين هزقرب لكم قرما فروزي بومبر ودب حواحات دكتور دبرزيون مس دكتور فسحاتيون نابدي سابا جيشو مس قدامي مينستر ابي احمد اب تግራይ بزعبا استفترا وطرن شمت حدش بريزيدنتن زاتيو دكتور دبرزيون نابدي سابا زگشه مكتل بريزيدنت كيزياو ممحدار تግራይ جنرال تحدث ورده مس فيلد مارشال جنرال برهانو جلا زتيو دحر ممصون تخون بمينسترات فيدرال منغستن ببريزيدنت كيزياو ممحدار ጌታቸው ረዳን حواحت ወታደራዊ ኃይል ተጠቂማ ዕልዋ መንግስት ጊዜያው መምሐዳር ትግራይን መሐውሩን በመፈረራስ ወለ ፕሪቶሪያ ፍሪሳ ይሎም ንማህበረሰብ ዓለም አብዝ ኸሰስሉ ዋኒው ደገፍት ጉጅለ حواحት ጀነራል ታደሰ ወረደ ሐዱሽ ፕሬዚደንት ጊዜያው መምሐዳር ትግራይ ኮይኑ ተሸይሙ ዝብል ወረዘና ፍዙ ዘለው ኮይኖም ዝሐበሬታ ግን ዛጊድ በወግዒ አይተነጸረን ዝኸምዚሉ ኸሎ ንኣስታት 3 ወርሒ ካብ ቤት ጽሕፈቱ ተባሪሩ ዝነበረ ከንቲባ በኃይልታት ምክልኻል ትግራይ ናብ ስርሑ ድሕሪ መምላሱ ሎሚ አባዳራሽ ሐውልት ሰማዕታት ዘተካይድሎ ተብህዋሐት ዝተሸመ ከንቲባ ከተማ መቀለ ዶክተር ረዳኢ ኣብ ባንክታት መቀለ ቅርሽ ዝበሃል የለን ክብል ኣብ ትግራይ ዘሎ ኩነታት ምሕማቁ ዝገለጸ ኮይኑ ተኸንቲባ ንኣስታት 4200 ስድራ ሰዋት ኣብ መቀለ ንመንበር ዝኾን ገዛ ከም ዝዕደልን ካብ ኃይልታት ምክልኻል ትግራይ TDF ንዝተመለሱ ሰራዊቱን ዕደላ መሬት ከም ዝመቻቾ ሓቢሩሎ ፕሬዝዳንት ጌታቸው ረዳ ሕወሓት ናይ ጣብያ ወረዳን ከተማን ማህተም ዝለቅም ዘሎ መንግስትነት ስለዘረጋግጸሉ ዘይኮነስ ዕደላ መሬት ተጠቂሙ ድጋፍ ንምርካብ እዩ ክብል ምኽሳሱ ዝዝከር እዩ كاملو مخيكونا واحد حجر كم منبح كسب أفنيان كلاسيتنا أفريقيا وينات تفرح ودب يعني را نبر قدامي مينستر ملس ديناوي نتقراي ولا يربح علم زمسكرة له بعد بروح أمره طرح زي كونس ما شفنا كاي جمنا حواحت ونيرو أيتم اللسن أبتحتي أزنا ورو بصوتن نكو عكابا خاتفترنا نزهز بزيس كل التجزي سلسة جزي ولا ونشو عد تجزي كتسوى له كبرتي نابلو دارجا ميتاو حزب تግራይ ሕወሓት መለኮታዊ ኃይል ክሳብ ትመስል ኣምኒኹ ጥራሕ ዘይኮነስ ወድም ንምድሓን ኣሽሓት ግዜ ተሰዊኡ እዩ ሕወሓት ካብ ደደቢት ኢላ ካብ ትፍጠር ጀሚሩ ኣብ እንግዳዓ ህዝብ ትግራይ ታተሰንበት እናበለት ገቢላ ሓርስታይ ትግራይ ብልሑ ጥሪቱ ህይወቱን ዕላሙን ንሕወሓታዊ ፊዩ ናብ ዙፋን መንግስትነት ዘደየባ ስራሕ ታሪኽ ክንሱ እዚ ዝበሃል ለውጥ ከየምፀ ተረሲዑ مستمنن قبلن حزون دون كل زدفع زلو حزبنا يو حواحد قبار تقراوي تزبلا أبوان مرز أطرحيو منا أسي أورمو من قد عزيوم حواحد الزهانس أتلو مسارة المعات النافرسو حنقوقو انت بلوا أنا نايلو تحيلي حزبن تعبي هاجر انتلوت حتى تاولو دو إزفتر حتو أمي ملس كيتنخ أوميلا دجنن تبغان زخونة لهم حواحد أبز حالفو سلاسان سلستن عمتات أب تግራይ حتى ولدون خيف الترجن عفانيت كوينا ثاني حياة اتي اب زمن اتي كاب زمن دأمات جميرو وجيجننتن تاريخ مسرحن بحلو زقبل حزب تግራይ ونان تاريخ شحات عمتات كنسو بمرحة حواحت كن كلمة 1967 متمرد تاريخ يخون جيجننت هايبل كان تبعي عدد سرقت تاريخن حد كتاتون كوينو ثاني حيو حواحت تمرحو منقستي يودق اب زرقو حق منغستي نصانت ميديان حساب كاب نصا مغلاصن زفقد خوينو يخون امبر اتفقادو زي اب تግራይ تكباراو كخون حلم نبره اب አዲስ አበባ ግን እተحوحت ይወደግ ዘርቀው حق መንግስቲ ከለላ ዝገብራ ንውድቀት حوحت ምክንያት ዝኾና ሚዲያታትና ተፈጠራውን ዲሞክራሲያዊት ክትመስል ገፊሕ መጻወት ሚዳ فترة لن نحوحات ميديا زنبروم نعبتن سكفتان اتنا بعمرو من فقادو من زقول بتا ميدياتات كاب تاريخ جيجننتن حزب تግራይ ممنطال كساب حزب تግራይ كم جرق سيلكا بخالوت حزبتات إثيوبيا خزلا زعلم مدبات تسرحاون
عش يبلو النبرو طرح زي كونس يمولو ونيم زنبرو قفيح متصاوت ميدا زتبركت لهم ارتيستات أديس أبابا تقراواي كم عمجاق كونس انيان بحرن زقرصو فيلمتات تسرحو حنقوقات يوم زنبرو مو بتكالات تأمت يمولو نبرو تأمت ببوليسي درجة بحلن قوان تقرينيان معباين نمفلات ان تدقف تكال حزب تقراي كنسا بحلن مننتن حزب تقراي حتى لا زقبو فيلمتات محارنيا تمول نبرت معرة تأمت بيت حوحة ميجا انتربرايزن مهنقات وشما فيلمتات محارنيا نبرو حوحات بخمس من قدنا تقوعزت كالوت حزبتات نبحديد لمعات النسانة كتسقاقر حزب تقراي فلاليات حسب زي قبل أبحادي الدحرت كقوعز ننرأسو كمناقن بخفو كتمامتن سريحة يا كاب مناقسي قبطن تونزيان تمكروز وصدو مناقسي أورمو بزفترو عمز حوحد بانكن تانكن كيترف ركيبا ناب تقراي تملست فقر شواشو زبلا حواحد تقراوي مخان مكيرا نبرت حزب تقراي حمقنا تكاس حميقو إذا حمقكا أخسركم نايخم بحقي انتقونا جن ملبمت مرتي رخيبكم اللهم إلو حنقو فابلهم واحد بوغنا أبز حالفو عسران شوعتن أمتات زعبسكو قلو يغري قبر اللي كخحسي إلى تنسهت نسها واحد تقبلو أمنة تسفان زي حدر الله تقراوي نبرن موالي قلل يكون بر تا كبافت ترى بانقلع حزب زقول بتت حواحت قلبت حزب تقراي تأمامنا كحت أكاية يبلز نبرا قبل حيل سلاي إيران إقران عصفا بمزباي حزب تقراي سنت تتعوج له على 1 مليون هو تقراوي زسعنا له محسن تقارو وديتات زرخصو له زي تزرب قفعي تفزم أبزي زين تخونون تقراوي مرحت حواحت صباح سنتت كحسنا يوم أب تقراي كل مداولو تخمز قبينا بلا تقراي تسعريو يسوع نبلا انتقنا جن حواحت أب تاريخا قدس تزبحالو سبات النابدلتن عقمتاتن حنششت مثل زمزات صباح عوت عسران حدن سنة خلتشحن 10 سلسة ما تمرت حادة خوينو زنبلا عقمتات تقراي ممدبو كفل جمرن إذا سقات زت حساسبهم اللي تتقارو بمدرو يمعدو كوانت نبرو إذا سمعي ترخبن زنبرا بس مخنيات نام منقست سمايات تقراي آتي واز نبرا نسها حنششا نابت مبسباسن معساون أتوت واحد عبتي بس بيسانير بخوي عينير تبلو عرسن قفيتا كفتت تتكأت استراتيجيك مراحتي كم زقت أماون تحبر يا زنيحا نايز مرأيا أبال بوليت واحد عفنيا سنترال كوماند قالس مختن بريزيدنت كيزيو من محدار تقراين أب أديس أبابا أب شراتن أديس نغازيتنيتات أب زحابو مقلسي أب برخاتات كوينو يهيبوز نبرا مدرتا بوعنبر بمتكل كم زي نبرا قلسو يتاچو أب برخا منا أسي تقراي تسعرنا بلو خمزي تسعو كاب هزان كساب أبي كاب سبيتي كساب سبأي أب لبو كلو تقراواي حال بزبل بحقي مسرتا حقر تقراي كم زي تسرت وعي يخم أزبلنا خبل اسم بزحات تقارو توشعو بدلات منقست فيدرال بدلات حوحة جيغانو حيلتات تقراين يخبلون نمحبر السبع عالم من زخونتات عمل كيتو قدامي مينيستر أبي أحمد بحاد خلت أفنياتاتو ولا انت تنفسه الزبوق عدل نربحو بخمي يتكملو قزاعاتيو زمكر زلو يمثل ساقيد مجلس أي حبن مكتل بريزيدنت كيزيو من محدار تقراي نبر وانا عزاز سراوي تقراين جنرال تادس ورد عبد مالي زحابو مجلسي بدقة تدفينا خونه أوشتنا بزل خونتات زقبر كينات يلن زبال خوينو صباح أي قمتنا يونيرنا زبال خوينات نزيم العالوكن تقراي وحسن باي بلان تقراي حزغنا بي
ሓዱሽ ፕሬዚደንት ኮይኑ ተመዚዙ እናተባሃለ ዝንገረሉ ዘሎ ምክትል ፕሬዚደንት ጊዜያዊ ምምሕዳር ጀነራል ታደሰ ወረደ ደጋዊ ድፊኢት ይኹን ኣብ ውሽጥና ብዘሎ ኩነታት ኩናት ኣይለዓልን ክብል ኣብቲ ትማሊ ዝሃቦ መግለጺ ዝሓበረ ኮይኑ እቲ ፕሬዚደንት ጌታቸው ረዳ ተመዛበልቲ ከይምለሱን ብድዲአር ኣቢሉ ሰራዊት ናይ ምሕዋይ ስራሕቲ ከይስራሕን ህወሓት ዕንቅፋት እናፈጠረት ውዕሊ ፕሪቶርያ ተፈርሳላ ዝበለ ክሲ ብምንጻግ ተመዛበልቲ ከይምለሱ ዕንቅፋት ዝኾነ ውሽጣዊ ሓይሊ የለን ኢሉ ንሕና ክንገብሮ ዝግባአና ሚእታዊ ፈጺምና ኢና ዝበለት ጀነራል ናይ እከለ ጸገም እዩ እናበልና ካብ ምጥቁቃም ወፂና ኣብ መፍትሒ ብምትኳር ክንሰርሕ ይምረጽ ክብል ሓቢሩ እቲ ጀነራል ብተወሳኺ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ፖለቲካዊ ጸገም ናይ ምድርዳር ዓቕምና ብምድኻም ትግራይ ካብ ውዕሊ ፕሪቶርያ ከይትርባሕ ገይሩ እዩ ዝበለ ኮይኑ ኣብ መንጎ መራሕቲ ፖለቲካ ዘሎ ፈላላይ ብሽምግልና ንምፍታሕ ዝተመከሮ ዋላ ይኹን ክልቲኦም ወገናት ሲዒርካ ናይ ምውፃእ ድሌት እቲ ሽምግልና ንኸይዕወት ገይሩ እዩ ኢሉ ጀነራል ታደሰ ወረደ ምስ ኤርትራ ዘሎ ርክብ ብዝመልከት ኣብ ዞባና ይምዕብል ዘሎ ምትፍናን ኣሎ ይኹን እምበር ኣብ ዝኾነታት ትግራይ ናብ ዝኾነ ኣካል ወጊና ኣይተኣቱን ዝበለ ኮይኑ ቀንዲ ውራይና ገጢሙና ዘሎ ፖለቲካዊ ጸገም ብልዝም ምፍታሕ ይኽብል ገሊጹ እዚ ከምዚ ኢሉ ከሎ ፕሬዚደንት ትራምፕ ንሃገራት ኢትዮጵያን ኤርትራን ናብ ኩናት ከይኣትዋ ኣጠንቂቁሎ ዘ ኢኮኖሚስት ዝተባሃለ ፍሉጥ ዓለም ለኻዊ ተነባቢ መጽሔት ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ ሰለስተ ዕጽፊ ሕሶት ሓስዩ ክብል ኣቃሊዑ ተቀዳማይ ሚኒስትር ኢትዮጵያ ጠለብ ዕዳጋ ሰናይ ውሽጢ ዓዲ ሸፊና ናብ ጎረባብቲ ሃገር ኤክስፖርት ምግባር ጀሚራ ክብል ሓበሬታ ዝወዝዐ ኮይኑ ዘ ኢኮኖሚስት ኣብ ዝኾነታት መጽናዕቲ ክካየድ ድሕሪ ምጽንሑ ሕሶት እቲ ቀዳማይ ሚኒስትር ኣቃሊዑሎ ኣብ ዓመት 2022-23 ኣቆጻጽራ ኣውሮፓ ኢትዮጵያ 13.1 ሚልዮን ቶን ስርናይ ኣፍሬ ዝበለት ኮይና ኣብ ዓመት 2023-24 ድማ 23 ሚልዮን ቶን ስርናይ ኣፍርያ ብምባል ሃገር ኢትዮጵያ በምህርቲ ስርናይ ካብ ዓለም ታሽዐይቲ ዘስረዐ ሓበሬታ ዝወዝዐት ኮይና ኢኮኖሚስት ኣብ ዘካየዶ መጽናዕቲ ግን ኣብ ዓመት 2023-24 23 ሚልዮን ቶን ስርናይ ኣፍርየትን ኢሉ ኣብቲ ዝተጠቐሰ ዓመት ኢትዮጵያ 7.5 ሚልዮን ቶን ስርናይ ዘፍረየት ኮይና እዚ ድማ ብሰለስተ ዕጽፊ ሕሶት እዩ ኢሉ ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ ቅድሚ ናብ ስልጣን መምጽኡ ኢትዮጵያ 4.8 ሚልዮን ቶን ስርናይ በዓመት ተፍሪ መንባራ ዘዘኻኸረ ዘ ኢኮኖሚስት አብይ ናብ ስልጣን ድሕሪ መምጽኡ ኣብ ውሽጢ 6 ዓመታት ምህርቲ ስርናይ ኢትዮጵያ በ1 ሚልዮን ቶን ጥራሕ ይወሰኻርዩ ክብል ብኣሃዝ ተደገፈ ሕሶት መራሕቲ ኢትዮጵያ ኣቃሊሑ ንሎም ዝበልናዮም ዜናታት ተኸታተልዎ ጸናሕኩም ይመስል ንምክትታልኩም ንእድ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ክትገብሩ እላቦ